فيديو جديد، والبداية من محل احمد صافي، سوق جسر ديالى في بغداد. الله يساعدك حبيبي احمد صافي، شلون الاخبار؟ شلون صحتك؟ السلام ورحمة الله. على ايش قد هنداويات حمر 4 ب50، طيره وفحل وياهم بناتهن. هنداويات ذني، هنداويات ذني حمر نثيه وفحل وياهم بناتهن ب50، وذني وهذني ب35. امهات تحاجيل، شراويل تحاجيل ذني مثل ما تشاهدون. على ايش قد ذني؟ زوج على 60، حمام مقنع، حمام مقنع افريقي، زوج على 60، قفصين، امايات كبار، زوج على 60,000. حبيب احمد، البلبل ب10,000، البلبل على 10,000، بيهن كبار وبيهن مخاليف. سعر البلبل 10,000. بلابل وحشيات، بلابل وحشيات، صغار وكبار. يم اخونا الطيب احمد صافي. حبيبي احمد، زوج على 50 ذني الغنادير، وذني opaline، opaline ذني ب40. ابو شهاب، كوكتيل على ايش قد؟ زوج على 60. هاي الكوكتيل، كوكتيل كلش حلو، زوج على 60,000. حمام الملكي احمد، زوج 35، حمام ملكي امايات، زوج 35. مال محمية ذني، مال محمية ذني. فنجز مذبوح، الزوج على 35,000، امايات كبار، زوج 35، فنجز مذبوح. طائر الجاوة ألمنيوم، الزوج على 50,000، جاوة ألمنيوم، زوج 50,000، جاوة ألمنيوم. جاوة أبيض، زوج على 30، والبلبلي أيضا على 30. طائر الجاوة بلبلي وأبيض، الزوج على 30، زوج 30,000. فنجس بنغالي، زوج على 20,000، فنجس بنغالي، الزوج على 20,000. فنجس spice finch، الزوج على 15,000، spice finch، الزوج على 15,000. فنجس ابو خد الاسود، الزوج على 15,000، حجم وسط. فناجز عاديات، الزوج على 10,000. وهاي طيور الحب، زوج على 13,000، بيهن هولنديات وبيهن عاديات، زوج على 13,000. هاي طيور الحب، هولنديات امهات عيون الحمر وعاديات، زوج على 13,000. ذني حبيب، زوج على 20، بيهن rainbow، بيهن تركيبات rainbow، زوج على 20. محل اخونا الطيب احمد صافي، زوج على 20، زوج على 20. rainbow كورك، الزوج على 20. فناجز جامبو، الزوج على 30,000. والمكعكلات، الزوج على 20,000. فنجز مكعكل، الزوج على 20,000. انواع الاقفاص مال البلابل، مال الكناريات، طواره، بيوت مال طيور حب، خلطات مال مينا مال بلابل، مستلزمات، شو تريدون موجود. محل اخونا طيب احمد صافي. وهاي الاقفاصه مال بلابل، تعرفون هذا موسم مال بلابل، انواع الاقفاص كبار وصغار، اسعارها مختلفة، شو تريدون موجود. حبيبي احمد، ربي يرزقك. حبيبي شلون اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله. حاتم شلونه؟ والله زين الحمد لله. حياك الله حبيبي. على ايش قد ذني؟ انا على 5. زوج ب5؟ زوج ب5. هاي الزواجل، الزوج على 5,000. زواجل الزوج على 5,000. عيني شوفنا الحمام، شوفنا الترتيبات. على ايش قد حبيبي؟ على 4. زوج ب4، تك ب2000، الزوج ب4. هاي ترد جواهن. زوج على 4، تك ب2000. جك ب 2000 الزوج ب4. حبيبي انت ورده حبيب قلبي. حبيبي محمد. ابو جاسم على 5. الزوج على 5000 هاي الحمر. الزوج على 5000. ذني حبيبي. الزوج على 5000. الحمر التك ب2.5، الزوج ب5. على ايش قد حبيبي؟ تك ب 2000، تك ب 2000، الزوج ب4. ذني عيني. الارافل على ايش قد؟ التور على ايش قد؟ الارافل التك ب3. ربي يرزقك حبيبي حاتم. والتور؟ تور التك ب 2000 والارافل التك على 3000، الزوج ب6. حبيبي حاتم. زوج ب5. زوج على 5000. والزاجله؟ ب 2000 الزاجله. ذني؟ زوج ب 4000. زوج ب 4000. زوج ب 4000. ذني حبيب؟ زوج ب4. زوج ب4. والزواجل؟ تك ب3. تك ب3، زوج ب6. ذني فرخات. ذني حبيبي؟ كله ب 2000 الكافي. تور التك ب 2000. ذني الرمانيات حاتم. زوج ب5. 75. هذني ب 75. هذني ب 75. هذني شوامل. زوجهم 75,000. ذني عندك ريحانيات؟ بيت ذني 75. هذني ب 75 هم شوامل. ربي يرزقك. مباعا. هذني مباعا. ذني حبيب قبرصيات مباعا. بيش مباعا؟ ما اعرف والله يم حاتم. ذني بيش مباعا حاتم؟ حاتم القبرصيات بيش؟ قبرصيات مباعا ب 25، وذني مباعا ب 75. ذني مباعا ب 75. زوج على 75,000. شوامل ذني، شوامل سوريات درجة أولى، خط أول ذني، شوامل سوريات. يما أخونا طيب أبو مصطفى. ومكفولات البيض مطوردات ذني، ضمان البيض والشد. ذني قبرصيات مباعا ب 25,000 طيره وفحل قبرصيات. حبيبي محمد. حبيبي ابو جاسم. زوج ب4. زوج ب 4000. تك ب 2000. هاي تو بي رماني، بي بصفر، بي شذاري، كل شيء بي. اي تك ب 2000؟ اي تك ب 2000. اي تك ب 2000. الزوج ب4. زوج ب4 يوم حاتم ابو مصطفى. تك ب 2000، الزوج ب4. هاي التور. محمد 15. هاي ب 15. واللوهمان؟ ب 10. اللوهمان ب 10، وهاي ب 15. اثنين هندني ب 25. تعال هنا حبيبي تعال. ليش هذا الديك الهراتي؟ 25 ابو جاسم. هذا ب 25. هذا ب 25. هاي الدجاجة ب 15، وهاي الدجاجة ب 10. عشت ايدك يا طيب. ذني كوجينات ب 40. ديك ودجاجه، هدهن هنا، نزلهن هنا. عاشت ايدك اخويا. ديك ودجاجه كوجن. هذني ب 40,000. تك على ايش قد ذني؟ هذا ب4، والشامليه ب5. الشامليه ب5، وهذا الاحمر ب4. ذني حبيبي؟ ذني التك ب3، تك ب4، كل سعر. تك ب3 والتك ب4. ذني مال الصيد؟ مال الصيد. ذني مال الصيد. بيت ذني هنداويات؟ ب 20. زوج على 20؟ على 20. زوج على 20. هاي الهنداويات. تك ب10، الزوج ب20. هنداويات ذني تك ب10، الزوج ب20. ذني كحالي. ذني كحالي 25. كحالي ذني ب25. طيره وفحل؟ طيره وفحل مزوجات. طيره وفحل. ذني ب10 ابو جاسم. ذني ب10 شعله، وذني ب25 كحالي. الهنداويات الزوج على 20,000. تك ب10. حبيبي ابو جاسم، شلون اخبارك اخوي؟ حبيبي الله يسلمك. الاسبونجلات، تركيبات، كلها على 15. زوج على 15,000 ذني. هذني الزوج على 15,000. هذني حبيبي 15. على 15 ذني. ذني حبيب على 8. هذني الزوج على 8. وذني نفس الشيء. هذني الزوج على 8 normal عادي. طبعا الحمراء والهولندي على 10. زوج على 10,000. بهن هولنديات امهات عيون الحمر، بهن مسبعات. زوج على 8. هذني الزوج على 8 spangle. حبيبي انت تسلم يا غالي. تك على 10,000. هاي البلابل تك على 10,000. بلابل وحشيات. ها شلون سعره محمد؟ 60 هاي طيره. طيره هاي 60. بلبلة اليفه هاي 60 طيره. هذني حبيبي على 20. زوج على 20. والحمامات؟ الملكة على 25. ربي يرزقك حبيبي. قلبي. جاسم الفنجز على 9. والكناريات؟ الكناريات تك ب 20. كناريات تك ب 20. والفناجز زوج على 9,000. ذني كوكتيلات. كوكتيلات ذني ب 60 ابو جاسم. انه الخانة؟ لا بدون خانه. بدون خانه ب 60 ذني كوكتيلات. ذني الغنادير. غندور على 35. هذني ب 35. وذني؟ هذني على 40. هذني على 40. هذني الزوج على 40. وذني ب 35. هاي الغنادير. ذني خواتي هم على 35. هذني الزوج 35. هاي الغنادير. زوج 35. ذني الزوج 40. اشكال الاعلاف عندنا. حبيبي حاتم ما رخصتك. على ايش قد 25 كيلو؟ ابو جاسم 25 كيلو 25 درجه اولى. عراقي. عراقي. خشن وناعم؟ خشن وناعم ووسط. ربي يرزقك حبيبي. مستلزمات عندك؟ جميع المستلزمات. شوفني المستلزمات. حبيبي محمد. ابو جاسم عندنا مستلزمات، عندنا السلة مال فنجز ب 2000. عندنا السلة مال الملكي فنجز جاوب هم ب 2000. اي. عندنا القطارات هاي ب 2000 وهاي ب 1000. الطواره ذني. الطواره عندنا هذا ب3، هذا ب 2000، هذا ب 1000. عافية. هذني الطعام مال الاسماك المعالف. هاي ب3. اي. عندنا هاي ب 2000، هذا الاكل مال البلبل 2000. هاي الفخار، هاي الطواره. هاي 2 ب5. 2 ب5 الوحدة 2.5. علاجات هم عندك؟ كاملة كاملة. عافية. خلطه مال مينا مال بلابل. يعني 2 ب5. 2 ب5 الوحدة 2.5. عافية حبيبي. بيوت هاي مال طيور حب؟ البيوت عند هذا ب 2000، عند هذا ب 2000، عند هذا ب 1500. اي. عند البيت ابو الحاضنة هذا. اي. والغندور والكوكتيل 1 ب5. ربي يرزقك حبيبي محمد. سلم بيش. 1500. تسلم حبيبي محمد، سوينا زحمة عليك. تدلل خدمتك ابو جاسم رحم الله. العفو انت اخويا. لا حبيبي. حال اخونا الطيب عبد المهيمن اليوم ما موجود، حسام بمكانه موجود. شلونك حبيبي حسام؟ شلون اخبارك؟ ولايف ذني؟ ولايف. على ايش قد؟ بس بين كم تكمله؟ عافية. لان على 10. الزوج على 10، تك ب5، الزوج ب10. اليوم راح نتعبك حبيبي الغالي حسام. ذني؟ ذني التك على 5 مال الصيد. تك ب5 ذني مال الصيد. ذني التور؟ ذني التار ب 3000. تك ب3، الزوج ب6. هاي التور. محل اخونا الطيب عبد المهيمن، اعذرونا ما موجود، ومكانه حسام ان شاء الله ما يقصر. تك ب5. ها عيني. ابو جاسم التك ب5. ذني التك ب5، ذني؟ هذني التك ب10. تك ب10، ارفلي بطويرني وارفلي باسود. هذني التك على 3. هذني حبيبي 10 الزوج. هذني ب10. وهذني؟ هذني ب 25 زوج. زوج على 25,000. هذني الزوج على 25,000. ليه المجال ابو جاسم؟ هذني الزوج على 25,000. ذني؟ هذني ب10. هذني الزوج على 10. هاي شلون سعرها؟ 5000. هاي ب5. ذني مساكي 10 الزوج. ب10 الزوج؟ 10 الزوج. مساكي الزوج على 10,000. ذني حبيبي 10. هذني ب10. عندك شي جوا؟ ايوه. مباع ذني راف البسود بالخير والبركة على خدهن فراخ. مباع ذني راف البسود فراخ. مباعا تقريبا العدد 8 او 7 في البسود ذني مباعا. تم البيع من محل عبد المهيمن. صغار بعدهم فرخات. تم البيع. تك ب10. هذني التك على 10,000. ما صيد؟ حمر فحيل. حمر فحيل تك على 10. مطيار؟ حمر مطيار تك على 10,000. شوفنا عين الحمام اللي عندك. على ايش قد حبيبي؟ ب6 الزوج. زوج على 6 تك ب3. هاي التور ولايف. سطح ولايف. زوج ب6. تلقيط بيعه وحده مو مشكلة. اي تك ب3. زوج ب6 هاي التور. هذا ب 15,000 ديك عربي يم اخونا طيب سامر. شلونك حبيبي سامر؟ شلون اخبارك يا طيب؟ مرتاح ان شاء الله؟ شلون الامور؟ يابا ما تقول لنا عبد المهيمن وينه؟ اللعبات. يا لعبات عمي، يا مال لعبات. حبيبي الغالي. هذا ب 15000. عيني هذا ب 10000. نزله حبيبي، نزله هذا اخوي. هذا ب 10. بيت ذني حبيبي. اذني ب 30. الديك ولا الدجاجة؟ دجاجه كوجن وكوشن ريد هذا الديك. حبيبي ربي يرزقك حبيبي. حمودي طوبة الديك، طوبة كلش حلو. اثنينهم ب 30. اثنينهم ب 30. هاي الديوشه على ايش قد عندك؟ تك على 10000. هاي الديوشه الواحد على 10000. بعد عنده اثنين هسه راح اشوفكم اياهن. هذني الواحد على ايش قد؟ على 10 حمودي. تك على 10 هاي الديوشه. تسلم حبيبي سامر يا طيب. خوان ذني؟ خوان، أربعة خوان ما يتعاركن. ذني شوفنا اسعار الطيور المغردة. هاي طيور الحب على ايش قد؟ الزوج على 20 ذني. طيور الحب الزوج على 20. rainbow مستوى ضعيف، تركيبات rainbow العاديات. زوج على 10000 ذني طيور الحب العاديات. ذني حبيبي زوج على 12000. حمود كوكتيل 40. زوج على 40 ذني كوكتيلات. مجاوب 20. زوج على 20 طائر الجاوة فناجز. على 10 حمود. زوج على 10000. الوان حلوة ومايات. زوج على 10000. زوج على 10000. تعرفون اخواننا الاعزاء هو بسوق الغزل ب 7000 ب 6000، بس هو على باب الله. هذا انتاج عراقي، هو على باب الله. حتى اذا جابهن بهذا السعر 6 ب 7، هم تعرفون مال كروه مال شيء، عنده محل وربي يرزق الجميع ان شاء الله. هاي البلابل تك على 10000. حمام ملكي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. زوج 25000. حمام ملكي زوج على 25000. اميات ذني مال بيت. شلون سعره هذا؟ هذا 40. هذا ب 40. مخلف؟ بلبل طور مخلف. بلبل طور مخلف هذا ب 40000 هو القفص. وهذا كبير ب 30 هو القفص. بلبل طور. ديج سلطاني هذا ب 20000. يا حبيبي. ديج سلطاني سعره 20000. عاشت ايدك حبيبي سامر الورد. سوينا زحمة عليك، سلمنا على عبد المهيمن. قل له محمد زعلان ما موجود انت. سامر شلون سعره هذا؟ ها عيني 20 هذا حبيبي. سعره 20000. بلبل صغير، بلبل صغير وكلش حلو. يم اخونا الطيب سامر. حمود حبيبي سعره 20000. حبيبي ليش ذني مباعن؟ هاي 60. مباعن ب 60 ذني نثيه وفحل. بط كوبرا بلغاري. العراقي على ايش قد؟ على 40. العراقي الزوج على 40 والكوبرا ذني مباعن ب 60. حبيبي نفس السعر ذني؟ نفس السعر بس البشات الزوج على 30. بشات الزوج ب 30 والبطات الزوج على 40. كيف ذني ديك الدجاجة؟ هاي دجاجه هراتيه ب 25. اي ديك ب 15. ديك العربي ب 15 والدجاجه الهراتيه ب 25. هذا ب 10 والارنب 7.5. الارنب ب 7.5 وهذا ب 10، دجاجه ب 25 والديك ب 15. ذني زوج ب 12. زوج ب 12. فروج العربي بهن ديوشه وبهن دجاجات. زوج على 10000. بشات صغار زوج على 10000. والمينا عمار؟ المينا على 30000. المينا على 30000. تاك على 25. تاك على 25. هذا حبيب هذا 25. تاك على 25. يلا السلام عليكم. السلام ورحمة الله. معشر رشيد دجاج الفرخ هذه كذا اكيد. السلام ورحمة الله. دني التك على 25. دني التك على 30. هاي المينا، هاي المينا التك على 30. على ايش قد القطة؟ على 40. قطة على 40. قطط صغار جميلة، الوحدة على 40. عيون زرق. عيون زرق. قطة على 40,000. زوج على 40. قبشات الزوج على 40. الابيض على 40. والرصاصي ايضا على 40. الزوج على 40 هذا القبج. زوج على 40,000. زوج على 10,000. زوج على 10,000. بشات صغار. بيت ذني حبيبي. ذني ب50 اسبانيات. ديك دجاجه اسبانيات ب50. شباب ربي يحفظهم. الله يحفظك استاذ محمد. حط لايك واشتراك واشتركوا بالقناة. خضر على شقد؟ الصفر على شقد؟ 30. زوج على 30، الخضر والصفر. الصفر على 60. صفر الزوج على 60 والخضر الزوج على 30. هاي الغنادير. ذني حبيبي. 50 الزوج. زوج على 50 ذني. ذني الكناريات. على 25. تك ب 25، زوج ب 50. هاي الكناريات. طيور حب هاي جرمو على شقد؟ زوج 35. زوج 35، طيور حب هاي جرمو. زوج 35، ذني حبيبي. زوج على 15,000، طيور حب عاديات. زوج على 15,000. الوان حلوة. زوج على 15,000. والهولندي زوج على 18,000. هولنديات امهات عيون الحمر. زوج على 18,000. طائر الجاوة الزوج على 35، الفنجس المذبوح الزوج على 30، وطائر النابليون الزوج على 25. يم اخونا الطيب عمار ابو نور. هنا الزوج على 25 وعلى 30 وعلى 35. بلبل ايراني مصبوغ التك على 20، بلبل العراقي التك على 10,000، والبلبل الكشميري التك على 40. بلبل الكشميري التك على 40، والبلبل الايراني المصبوغ التك على 20، البلبل العراقي التك على 10,000. كوكتيل ذني الزوج على 50، وذني الزوج على 60. ذني الزوج على 60. كوكتيل شكري. كوكتيل شكري. ذني الزوج على 60، وذني الزوج على 50. به الرصاصيات وبه المشجرات. حمام ملكي الزوج على 35,000. حمام ملكي الزوج على 35,000. فناجز عاديات الزوج على 10,000. فناجز عاديات الزوج على 10,000.